What what، شو الحركة العنكبوت؟ اوه، شنو هاي؟ Jungle of love. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اهلا بكم قناة العاب خنفشاري او اراكي جيمر. اهلا بكم بالحلقة رقم، جيت بالله، رقم 7 من لعبة ويبد. Okay، ان شاء الله بحلقة اليوم هاي بدايته. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نستكشف اكثر بهاي اللعبة، اللعبة الخنفشارة. Okay، ليش ما جاي يصعد؟ What؟ المهم ان شاء الله what. ان شاء الله بحلقة اليوم راح نستكشف شيش. طبعا هسه احنا متجهين الى منطقة منطقة شني؟ منطقة النحل. Yep، نزل هيك، شلون بداية حلوة. كأني اقدر انزل منها لو انا اتخيل. لا ما اقدر. بشويش. Nice. Yep، ليش سويت هيك؟ عن غير قصد. Nice، وجنالها منها. اوه. Yep. Nice. ليش جيت منها حسن ما ادري، بس اهم شيء كنت تستكشف. Okay، nice. ان شاء الله اقدر. Okay، English screen shake. لا ما لنا غرض بهاي. Depth يعني العمق، ما لنا غرض بهاي. شيش يا اخي، ما اقدر اكبر حجم. Okay، 2200 سنتيمتر. تعي 2000 يعني 200 و200 سنتيمتر. Okay، 2.5 متر تقريبا. شيش. Nice. بعد كله تنقل بهاي الطريقة. Okay، هيك اسهل وامن. Okay، شكو جوا. اوه nice. اوه nice. Okay، هنا يقول لك 1900 سنتيمتر. طبعا هاي سنتيمتر مو متر. Okay، اوه تعي. Yep. Okay، nice. جاي نتقدم بخطى ثابتة. اوه بس تعور هاي الخطى. هاي مثل ال checkpoint خلينا نقول. اوش، ننزل بشويش بشويش، قلنا بشويش. Nice. هلا ما اقول لا. Nice. لو الشاشة شوي اكبر يعني كان ممتاز. Okay، اوه nice. اوه بعد كده استخدم هاي الطريقة اللي هي الخيط اللي ما يجذبني. يعني اكو خيطين، الخيط اللي يجذب okay هي اللي click ايسر اللي بسرعة يجذبك، بينما الخيط الثاني لا، اللي الزق بيه الاشياء. Okay، هنا جيت منه انا، مو ياوي جيت منه. شفت شني فوق. Yep، هاي زاوية المنطقة. حاول استكشف قدر الامكان. نزل جوا، ماكو شي فوق. Nice. اوه طريق جوا همينه. Nice. اوه okay، Nice. هل اكو فرد شي جوا؟ لان بالعادة الاماكن السرية بهاي اللعبة تكون على الاطراف. Yep، يقول لك 2200. نزل جوا، يقول لك الاتجاه اللي فوق جاي يأشر. كون كانابايس بيك. المهم What، ليش انشمرت لي فوق؟ Okay، yep، nice. هاي المنطقة ما مستكشفها. اوه اوه nice nice. ايه شايف هالمنطقة، شايفها. Yep، يم الكتكوت. Okay صدق، خلينا نحول الشكل الثاني، هذا الشكل ولو شكل يخوف شوي. Okay احسها اقوى هذا العنكبوت، ما ادري شلون. بالنسبة لتجميعاتنا okay يقول لك اوه راح خلص العناكب، nice. بعد شنو بقى؟ وهذني مال الازهار همين راح اخلصها. صراحة مو قصدي انه مو قصدي انه اجمعهن كلهن، يا ريت اقدر اجمعهن كلهن بس ياخذن وقت. Okay nice. وش ماكو شيء بعد جوا؟ اوه والله منطقة كبيرة. Nice. أوه. لا حول، راد لها سرعة بديهة مرات. Okay. شيش nice. شوف شكو هنا، منطقة سرية؟ Okay لا، كان المفروض احتفظ بيها. Yep لازم احتفظ بيها. المهم تولي هاي، نزل جوا بعد ما استكشفت كل شي جوا. اوه شيش what، احس جاي هنا المناطق تتشابه بشكل مزعج كلش. Okay okay صعد لي فوق. What شو حركة العنكبوت. Nice nice. تعال. اوه يطفر. What، ما جاي هنا من قبل، ما اتذكر جاي هنا من قبل. اوه اكو عنكبوت صغير حدر. Nice. شيش ما يتفلش، هاي المشكلة. ما اتذكر جاي هنا من قبل يا اخي. Okay اوش بشويش بشويش. اوش ما اتذكر جاي هنا. يقول لك 3000. Nice. ويا جاي يسوي skip الوايد اشياء. Okay nice. احتمال ينطوني شغله حلوه من ورا هاي الشغلات اللي جاي اجمعها. Okay what the okay معقول انا ما جاي هنا؟ بز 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 بز. لا جاي هنا، جاي هنا، اعتقد جاي هنا. Okay حتى مفلش هاي اللي فوق. Yep مفلش هاي وماخذ هاي. Okay اوخ شنو عندك جوا هنا؟ Yep ماخذ هذا، هاي الجهه مخلصها. Nice. ننزل بشوية. ايش قلنا؟ ماكو شي جوا. اوخ بشويش، ماكو شي جوا. اوه ياب ماكو شي جوا. خلنا ننزل. ما قصدي هيك انزل. Okay. اوه يا اخي الشوك هذا ما اقدر الزق بيه الخيط مالي. Okay شوف لما يصير هذا الصوت تنقطع الخيط مالي، يعني حاولت الزق بمكان بيه اشواك. نعم. اوه شيش. Okay صعد لي فوق. يابا اريد انزل جوا. لا حول. تشوفون الصغار مال العناكب اللي متعلقين بيه؟ Nice nice nice. Okay بشويش بشويش. Nice. شوف شنو جوا بعد. Yep جاي اشوف شغلات حلوة. Nice. ما اعتقد اكو فرد شي جوا. بشويش. Nice nice nice. خلنا نرجع، ما اعتقد بعد اكو فرد شي. نعم nice والله، جمعت هواي شغلات. الموتات الغبية، الموتات الغبية عجيبة يا اخي، تقهر الموتات الغبية. Okay بشويش، ما اريد اعيدها. Nice يا اخي، تيه هنا بهاي المنطقة. Okay وتضيع شغلات. اوه شنو اكو جوا؟ يا بالمنطقة السرية اللي فتحتها. شيش. ما اعتقد اكو فرد شي بعد هنا. Okay دايما المناطق السرية دايما بالاطراف. اوه okay شنو معناتها هاي؟ اوه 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 لا لا بعد اكو شغلات هنا. Okay اكو مخرج لي بر او لي فوق. Okay what، مرات اللعبة تصير بطيئة ما ادري ليش، تقلتج. Okay نشوف المدخل وين صاير. اوه nice. ادري مرات اللعبة تصير اوه تعال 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 تعال، مرات اللعبة تصير شوية مملة. Okay nice. حاليا تحكم 100 جاي يصير، جاي يتحسن 1800، جاي نقترب من شو يسمونها؟ جاي نقترب من الخلية، خلية النحل. طبعا نفس من الاحتمال طلبون من عندي مهام اسويهن. What. Okay شيش. اوه وصلنا للحافة. Yep شيش. جاي اشوف فرشي هنا. اوش يا اخي ما جاي نشوف شي. What. اوه اوه منطقة سرية. Nice. Nice. اوه، شنو هاي؟ شكلها غريب. What؟ والله عجيبة المنطقة، ما تدري شنو من الممكن انه يقتلك. Okay، شكو هنا؟ ماكو شي. يا اخي ما تشوف شي، النافذة صغيرة. يعني بالعادة انت ما تدري وين ذاب الخيط مالك. Okay، جاي تنجذب الشيء. انت ما تدري. أوه. هذا يموت انا اعتقد، مو؟ لا، ما what، لا، ما يموتن. Nice. اوخ، احس اكو فرد شي سري فوق، ما ادري ليش. هاي شنو هاي؟ لا، nice. Okay، فرد شي يلمع هنا احسه. Okay، لا حول. Nice، ماكو شي فوق، ممتاز. Okay، شوف هذا شي يريد. اوه، اهلا مجددا. مدين او سعيد لرؤيتك، هل تستطيع ان تاخذ quest؟ ما ادري شلون، just bit ولا لا لا شب، ما ادري شو يريد، ما ادري شو يقول، يولي يطلب مهمة، ما ادري. Okay، شيش. Nice nice nice. اوه، الوضع 100 100، بس يا اخي ما تدري انت وين رايح. Okay، بس يقول لي جيد بالله، يقول لي 800، 1200. Wow، بعد مسافة بعيدة كلش والله. فاعتقد لازم نوقف هنا. Okay شباب، واللي هنا وصلنا لنهاية حلقتنا. اذا عجبتكم الحلقة لا تنسونا بال like والاشتراك، واذا عندكم شيء تقولونه او لعبة تريدون العبها اكتبوا لي بالتعليقات. نشوفكم باكر الساعة 7 بالليل وهي لعبة ويبت. Okay، يلا bye.